السلام عليكم خوتي في الله، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم وصفه فعاله بحرق الدهون اللي هي متكونه من جوج عناصر، اللي هي حامضه كيف نتوما كتشوفوا، ومعروف على الحامض يعني كيساعد على حرق الدهون، وسكنجبير fraîche اللي هو هذا. شفتوه كيف ما عندنا في الصوره، خليته انا بحال هكا باش نصورو يكون باين واضح. اول حاجة كناخذ الحامض على هاد الطريقه، هو انا already كنت موجده قبل بحال هكا مقطع. وهاد الوصفة انا كنستخدمها شخصيا. شوفوا معايا، حطيت الحامض هنايا وعندي سكينجبير fraîche بعد ما نقيته، بعد ما غسلته، من بعد ما وجدته قطعته بحال هكا، يعني عادي من مكونات بسيطة تقدروا تلقاوها عندنا في الدار بحال هكا، يعني راه شي حاجة ساهله. ومن بعد انا مسخنه الماء كندير ليه بحال هكا، يعني حاجة عادية في الدار كلشي. انا كنبغيش نطول في الفيديو بزاف. كنخليه يطبخ تقريبا ما بين يعني حتى 2 دقائق، 3 دقائق، 5 دقائق، على حسابكم نتوما واش كتبغيوه حار كتبغيوه مر. مع اني انا استخدمت غير حامضه وحده واستخدمت غير سكنجبير اللي انا الكمية اللي انا محتاجاها. كنخليه بحال هكا يطبخ كيف كتشوفوا معايا، يطبخ مزيان. وانتم عارفين الحامض والمنافع ديالو، والحامض راه مزيان لحرق الدهون، ولكن خصكم تداوموا على هذه الوصفة. انا تقريبا دابا انا كنستخدمها مده سيمانه وانا ماشي عليها، ما كنقولش لكم ضعافيت، ولكن كنحس بواحد الفرق. يعني كنوض الصباح كناخذ كاس، كنوض مع تقريبا وسط الغدا كناخذ كاس، في العشية كناخذ كاس بحال هكا، نخليه يطبخ مزيان. يعني مكونات بسيطة ممكن تلقاوها غير في الدار عندكم في الدار، يعني في اي وقت ممكن تلقاو عندكم في الدار. نطبخوه مزيان بحال هكا. يعني انا ما غاديش نستخدم، كاين وصفات كيديروا، كاين اللي كيدير الكمون، كاين اللي كيدير القرفه، كاين اللي كيدير سكينجبير، كل واحد شنو كيدير. ولكن انا حطيت لكم الوصفة لاني انا كنديرها واللي انا مرتاحة عليها، واللي انا دابا تقريبا كنستخدمها مده اسبوع ولقيت الفرق عليها. علاش؟ لانني كنطبخها بحال هكا، يعني ممكن هاد يعني ممكن انا نحطه في الترموس ويبقى طول النهار معايا. كل ما كندور كناخذ كاس، جالسة كناخذ كاس، انا مع الدريات صحاباتي عادي ناخذ كاس، وانا خارجه ممكن نخرجوا حتى معايا في الترموس بحال هكا. الترموس ديالي ديما عندي، نقص عليه شوية. انا كيعجبني نحط الوصفة ديالي ملي كنحطها، يعني ما تكونش متصنعه، كنحط شي حاجة عادية، كنحط شي حاجة طبيعية اللي هي صافي. انا نط دابا بغيت هذا المشروب غنستهلكو، حطيته معاكم نشارككم فيه. علاش؟ حيت انا غنستخدمو لنفسي. وانا كيعجبني المذاق ديالو لان ما كيجينيش مر بزاف، كيجيني يعني المذاق عادي، ما كنحسش بداك المرارة ديالو، ما كنحس بحتى شي حاجة ديالو، يعني كيجيني عادي عادي، مشروب عادي. انا جالسة كنشربو، انا نحطو في بيت النعاس ديالي، انا بغيت النعاس كنشربو، انا كنوض في الصباح كنشربو، يعني كيجيني مشروب عادي جدا. من بعد ما كيطبخ بحال هكا صافي، انا كنبغيه بحال هكا يكون مطبوخ ماشي بزاف. كيف كتشوفوا معايا هذه الترموس كنبغي نصفيه. بسم الله. صافي، voilà، هذه هي الترموس ديالي وجدات. بحال هكا، صافي، وكنخليه معايا في اي وقت.